اغنية توقع على جرحي، شوف شنو طلعني من هاي المصيبة اللي انا واقع بيها، كل شيء ماكو، حتى الانترنت ماكو. استغفر الله، استغفر الله. اهو تفضل اخوي، تفضل. ازهر. الو عبوس، شلون؟ ازهر، شلونك؟ اخوي، شلون؟ شو اخبارك؟ شلونك؟ احوالك؟ امورك؟ شو اخبارك اخوي؟ امورك؟ احوالك؟ والله بخير، شنو هاي؟ شنو هاي؟ حاسبه؟ لا اخوي، هاي كاميرا 2018. شوف شوف شوف، هاي صور. اخوي ضعيف ضعيف، ايش فيك؟ شنو اول طيحتها؟ شو ما بيها كاميرا من ورا؟ شنو موبايل هي؟ ها، شلونك؟ شنو ايش فيك؟ شو اخبارك؟ هسه انت والله بيها حالة وانا بيها حال، وانت قاعد تضحك وتتمزج. خير خير خير، ايش بيك ايش بيك؟ يعني طلع وقعت فيها كلش كبيرة. شنو هي؟ قول. امه هاي مشكلة امي. ايش بيها امك؟ كل ما تقدم لبنية تعارضها، ما تريدها. تعارضها؟ اي ترفض. شلون عارضها؟ شلون عارضها بالنص؟ لا هاي قاعد تقول على الحائط وعندها اخبار، ايش بيك اخوي؟ ايش بيك؟ قاعد تحش عليه صديق كذي. ايش بيها امك؟ سولف لي، بس سولف لي. اخوي كل ما تقدم على بنية هاي 199 بنية رفضت. ايش بيه الشحرورة؟ يا صباح؟ لا الشحرورة هاي 199. اخوي عقبتها هاي شحرورة. ها. والله هسه شنو الحل اخوي؟ وتالي بس قل لي شلون رفضتها؟ رفضت، ما ترفض. خويا انت وين وصلنا؟ وانت وين جاي تسولف ورا امك؟ حبيبي الخطوبة صارت على الفيسبوك، مواصفاتك تجيك البنات. والنشطين يجون يقعدون ويانا بالعريس؟ اي جون، هو مجموعة صدق. هي بالواقع ما قبلت الدور هنا بالفيس. اسمع اسمع، يجون نشطين. اعطيني معلوماتك واسمع، يجون راح تجيك البنات. معلومات شو اسوي؟ لا شو اسمك؟ ازهر. من بعد قلب ازهر شلون؟ صح. غالب غالب. مواليدك ازهر؟ 94. 94. هلا هلا، شوف طلع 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 البنات عن مواصفاتك، شوف شوف شوف، طلع طلع طلع، قول والله. شوف شوف شوف، أميرة الأحرار. الأحرار؟ إيه. اخوي هاي من اسمها offside. شوف شوف، هاي على واحدة حبيبة العلاوي. اخوي هاي بس العلاوي. لا لا الصينية عادي. لا اخوي هاي تحب علاوي حتى لو اتزوجها غصب. هاي أسيرة الظلام. لا اخوي هاي مسجونة. مسجونة. من اسمها أسيرة الظلام. اسمك بالليل. ازهر هم نفسه. لا شوف انت حتى على الفيسبوك ما ترى ما تكلش جار. ما اريد يا اخوي صدق كذي. تقول كذي معي والمواصفات عندي، روح ما شاء الله. اجيب لك. هذا بطرة، الناس وين وصلت؟ وهذا يريد له وحده بابا لك حبيبي تعال لا على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. اخوي هذا عصير مخاصين معي. ها صار بيها عصير. هذا شو يسوي؟ هذا يشربونه؟ لا يباعونه هيك. هذا برتقال. تدري الجزاء مو فاتحين احنا بالسوق، خليه هسه انطينا حال يلا. هاي عصروه هيك عصروه؟ اي fresh يجيب قبل طبيعي. شوف شوف شوف. عمي تجيك تورطت انا جبت لك عصير. يلا. هسه شو اسوي؟ حبيبي الحل يمي. ما عليك شغله. الله ويلك اي. حبيبي امشي ورا امك وشوف امك وين وصلت، ما شاء الله تلقاها واحد تعجبك وتعجب امك. يعني على مواصفات والدتي؟ ايش بيك سارة تريدك تبغى تحط قماره وراديور وما ادري شو. لا يا حبيبي جالس على مواصفات امك، على مواصفات امك. ليك تظل تحصل. يعني انت تقول هيك؟ انا اقول هيك ما لك شغله. اخوي ايش تسوي؟ امشي روح اخطب هاي اللي خاطبت لك اياها امك وما لك شغله وظل وراها. خليني اروح ابشر امي. دوسي دوسي دوسي. السلام عليكم. حبيبي زهوري حياك الله. بشر بشر. امي وافقت. يا الله لا تعرس. خليني احكي لك السالفة. الا ارقص بعرسك. الا ارقص. روح ارقص روح روح. الا ارقص. اي بشر بشر بشر. نسولف لك هسه، خلينا نسولف. اي يلا سولف سولف. رحنا تقدمنا للبنيه. تقدمتوا لها شيء اكيد رحتوا لها للبيت. لا رحنا البيت جيران. رحنا لهم للبيت. وين نروح؟ بس اسمع انت. يلا يلا ساعة تقاطعني. هلا صار عرس. رحنا للبيت وامي وافقت. هلا لا الا ازبك من جكساره. لا لا الا من جكساره. لا باللكزس. الا من جكساره. لا اللكزس هاي مساحة. يلا احنا مساحة من هسه. يا معود اسمع ايش بيك؟ اي يلا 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 يلا. اخوي رحنا لها للبيت. اي الا اسوي لك سبايك هيك وعلى حلاق عليه. انا ما سبايك الا شعرتي. حلاق عليه ما لك شيء. معود اسمع ايش بيك؟ ها يلا رحنا للبيت. اي رحت للبيت. اي وافقت امي. الرمان؟ لا لا الرمان مو احمر، لا الرمان اسود. اسود بيونكي. ها بيونكي. اي يلا ايش بيك يا معود خلينا نكمل. اي يلا كمل. اخوي رحنا وامي وافقت. وافقت امها. بس المصيبة مو هنا. ها المصيبة ابوي. ايش بيه ابوك؟ ما وافق. والعريس؟ خرب روح حتى ارقص وامسح جكساره صح كل شيء.